اقول لك حرج، تدري ترى اليوم حيلقحونا. عادي، يعني ما لقح. يعني يقبلون؟ غصبا ما عليهم يقبلون. والله ما ادري. السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ احنا اهل التلقيح، اليوم اني جاي القحكم، وضروري ضروري الصف كله يلقح. إنها اللاصة ورب الكعبة. يلا، اول واحد جبار علي. نعم استاذ. اعطيني ايدك. اخ استاذ، اخ يا استاذ، والله توجع استاذ. يابا، يابا، يلا استاذ كافي. يلا روح اقعد براحتك. اخ يابا، ايدي ايدي ايدي. محمد كاظم، إيه، تعال لي جاي. اخ استاذ، توجع والله. يلا روح. حنش فتون مجيد. أخي يا أستاذ، لا أستاذ، يضربني. ترى بعدني ما ضربك. أستاذ أخاف، أستاذ، والله أخاف. آخ آخ يا أستاذ، يا أبو خلعان. ترى بعدني ما ضربك. زين، شنو رايك ما اخليك تتاذى؟ شلون؟ فكر بشي تحبه. شنو انت تحبه؟ احب الاكل. يلا قاعد تفكر بيه لحد ما انا اترك كبره. الله، صار قد حلو لو يمي سمك همبرجر. يما، اريد اكل. الله، والله طيب، اريد اكل. يلا ابني، كملت. حناش، حناش. ها، نعم استاذ. استاذ، يلا اضربني ابره. ابني، كملت. كذاب، شنو ولك؟ لا استاذ، لا استاذ، اي بس والله استاذ، لحد يعني وين كنت؟ انت مو جيت تفكر بالاكل؟ ها، اي صدق. الو، ايش بي هذا؟ حنش، حنش، على كل قوم. حنش، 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 لك مات حنش. لك كان سويت من مصيبة افلت.